دكتور، المخابيل اللي عندك شلون صاروا؟ والله استاذ صاروا باحسن حال. تمام، خل اروح اشوفهم واختبرهم. هاي استاذ جمعت لك كل المخابيل. يا ابنائي، اللي يفتح هذا الباب اليوم اعشيه كباب. استاذ، هذا الباب رسم، شلون يفتحونه؟ ولك ايش بيك؟ غير اختبرهم. يلا يلا، روح افتح الباب. انا فتحه. انا طبعا عندك، بس هذا صاحي. اي والله تعجبت. خل اروح اساله واشوف ليش ما راح وياهم. ابني، انت ليش ما رحت فتحت الباب وياهم؟ هذول مخابيل يتعاركون على الباب، يردون يفتحون، المفتاح عندي. هذول كلهم شافطين، شوف لهم مرضى غيرهم. استاذ، عندي هذا كلش هادئ. ابني، انت صدق عاقل؟ اي استاذ، انا عاقل. شلون عاقل؟ سولف لي. مرة طايرين بالطيارة والمخابيل يلعبون طوبة، دوخونا، فتحت لهم الباب، قلت لهم نزلوا لعبوا جوا. وموتتهم لين دخلت نزلتهم، الله لا يعطيك. استاذ الحق، هذا المخبل صعد فوق الشجره، ما ادري ايش يريد يسوي. روح، ما انزل. ولك ابني انزل، شو تريد اعطيك؟ نوح، ما انزل نوح. انزل. استاذ، تخليني انا انزله؟ وشلون راح تنزله؟ اعطيني موس وانا انزله. دكتور، اعطيه موس. تنزل لو لا؟ ما انزل. ما تنزل راح اقص الشجره. لا لا، نازل نازل. هذا نزل صدق. الله يكفينا شر المخابيل. تعال اقول لك، صار لي ساعة حرمص لك واتوسل على مود تنزل، ما تنزل. شو بس اجاك وقال لك اقصها بالموس نزلت. مو هذا مخبل يسويها. مخبل يسويها، راح تخبلوني، خلي اروح احسن. وليش تعالي يا ام خريبط، شوف هاي سندس رجلها مدللها دلال، الصبغ والفلاتر وما ادري، انا رجلي بس مقضيها نوم يمي. يا اخي يوم شرارة، انا رجلي هم عيشني بالضيم. يا اسم الله، ايش بيك يا روحي؟ حلمت حلم مو زين. ايش حلمت يا ستار؟ اقول لك، هاي ام خريبط جابها يمنا. اجت مسيره يمي، سولف ايش حلمت. ترى مسيره يمي قاعد يم راسي، حلمت حلم مو زين، لان انا لازم الرئيس موتته تموت بالحلم، سقطت الرئيس السقط. يا ضربت الرئيس؟ شلون لك عين تضرب الرئيس؟ ابويا، هو حلم بس، خلينا هاي الحلم بيناتنا، مو تسولفين وتفضحني. اي حبيبي، ما نسولف. اقول لك ام خريبط، مو سولفين وفضحينا قدام الوادي. لا يا اخي، سرك كبير. بعد عيوني. يلا في امان الله، توكلنا على الله، خل نروح للديوان. الله، بسم الله. لك شلون تتجرأ وتضرب الرئيس؟ وبروح ام حلم. حلم؟ وانت من قال لك تحلم؟ وبروح امي بعد ما احلم، بس هدوني. نعنع ودوا لهلا. يا دي يا صاير بيك. طيب كاتليني. الله لا يوفقك، لا انت ولا ام خريبط، عود هاي سرك كبير. اقول لكم خل نروح نجيب هذا اللي بسط الرئيس. تمام سيدي. قم لك قم. ايش عندكم جايين؟ مو قلت لكم بعد ما احلم اني؟ سولف لنا من لزم الرئيس بالحلم وبسطته. سيدي، مرته وام خريبط هن كتف لي الرئيس وقال لي بسطه. تعال خذوهم. سيدي. هلا وخضير شراره. هلا ومنصور عضله. خضير، انا احب لي وحده بس ما اعرف شلون احكي وياها. امشي، انا اعلمك شلون تحكي وياها، تعال يلا. هاي وين جايبنا هنا خضير شراره؟ حياتي، شوف، انا راح اوقف هنا وانت توقف هناك. اي، فش اقول لك تقول وراي، تمام؟ okay، راح اروح. يلا حياتي، هلا. يلا شراره، هاي جت. انا احبك في اعماق قلبي. انا احبك من اعماق قلبي. ساكون اليك ماما وبابا. سأكون اليك ماما وبابا. شكرا حبيبي، وانا احبك. سوف اقضي على كل شخص يوقف في طريقي. سوف اقضي على كل شخص يقف في طريقي. شو تسوي هنا؟ اوي اوي، اجى ابوها واخوها. فدوه. يلحقني بسطوني، كسروني، الحقني. اي عمو، لا تضربني، اخ اخ، ايدي راح تتكسر، اخ، اي والله قاسي. شنو من شعر هذا خضير شراره؟ اي عمو، لا تضربني، اخ اخ، ايدي ايدي راح تنكسر، اي. اشرد جوك، اشرد جوك، راح يقتلونك. اشرد جوك، اشرد جوك، راح يقتلونك. ولك الشردة يا ابوي. لك شردك يا ابوي. ابن القن، ولك شو تسوي هنا؟ عمو اليوم. ولك اليوم أو وقت أو. هاي اخوي، شلونك؟ اخي، اشوف الشغل. انت خضير شراره؟ اي اني. خويا، انا اريد اروح حج بيت الله، وردك تسامحني. ليش اسامحك؟ قابل انت شو مسوي لي؟ خويا، تذكر قبل 5 سنوات انباقت سيارتك؟ اي اذكرها. لا تبكي لا تبكي، انا بقيت هالسياره مالتك. لزمتك ولك، رجعتني قرن لورا. انا تبيت وجيت حتى اشتري لك سيارة حتى تسامحني، اريد اروح حج بيت الله. تشتري لي سيارة؟ يلا. انت والله يا خاله من بقتني رجعتني قرن لورا، دمرتني. السلام عليكم. خالي، شرايه سولفوا، مو شرايه دعبلوا. لا خالي، شن قضية نشتري بيش هاي؟ خالي، بشده ونص تفيدك. خالي، قابل اشتري وازودك 10 اوراق. شنو هاي؟ عبالك. والله حلوة، عجبتني. الك الك ان شاء الله. يلا نروح نتكاتب. اقول لك اذا اسالك قل له هذا اخوي. انت غير اخوي تاج راسي. اي هاي. اقول لك خال، اول شيء نفحص السيارة وبعدين نشتري. اي بس انا اروح وياكم وانت تروحوا تفحصون. خال، شو القضيه؟ هذا اخوي بقيمك بين ما اروح وارجع. يلا هاي هي، اذا اخوك يبقى يمي روح افحص. اقول لك قبل لا تروح شوف التبريد ثليج. ما يخالف. سيدي، هذا باك سيارتي هو واخوه. والله مو اخوي هذا سيد، ضحك عليه مرتين. وين اخوك؟ يا ابوي، رجعني قرنين لورا هذا النصاب. هاي اخر لحظات اقضيها وياك، راح اموت انا يا ابوي. يلا انا راح اموت، راح اودعك. في الله. لا لك عين مغايب، لا مغايب ميتة، مغايب ميتة حبيبتي، والله ماتت ام داش دموت وخلصينا، صار لك اسبوع تعالجي. رجعت انا حبيبي، اخر شيء ايش قلت انت؟ حبيك؟ اي، قلت احبك، لا تموتين وتعوفيني. حبيبي، قلبي راح يوقف هالمرة صدق، راح اموت. يبا، في امان الله حبيبي. هاي انت صدق ميتة مغايب، مغايب ميتة. راح اخذ له وحده عشرينيه شي شكل بس مو تخسر. ايش بيها امي؟ فيها؟ امكم ماتت، مبروك. شنو وين؟ قصدي الله يرحمها. ولكم هاي وين تردون بيها؟ الاخذ للمستشفى. ولك ابن القندره، يا مستشفى؟ امشي خلينا ندفنها. دكتور بشر، شلون صارت امي؟ امكم ماتت، نتلتها اول نتله وما رجعت، خلينا نروح نتلها الثانية. ولكم ها بشروا، خو ما عدلت امكم؟ الدكتور نتلها وما عدلت، راح نتلها مرة ثانية. ماما. ام ذاك ام دمك. دكتور بشر. نتلتها النتله الثانية وما عدلت. دكتور، ها هي يعطينا جثة خلينا نروح ندفن. لا، ما اعطيكم الجثه، راح اروح انتلها النتله الثالثة واجيكم. ها دكتور بشر، ناخذ الجثه؟ امكم عدلت، نتلتها وعاشت. لا يا ابن القن، انت قال عاتب عليك حتى تعيشه، قايل لك تعيشوني، قايل لك تعيشه ليش؟ بعافية طنش حقيقي. شوف هذا يا دق الباب، قوم. يا قايم شو والله، منو انت؟ خال، بلا زحمة عليك، وين بيت ابو محمد؟ ابو محمد؟ اوقف هسه شو اجيك، اوقف مو تروح يا الضيع. طق مو طنش حبيبي. هذا شو بطه هذا؟ او منو هذا؟ خليني اقوم اشوف واجيك، هسه اجيك حبيبي. هذا منو هذا شراء؟ اوقف خلينا نشوف واجيك، اوقف. تفضل، منو انت؟ شنو شو تريد؟ شنو شو تريد؟ غير انت قلت لي هسه اجيك، سالتك على بيت ابو محمد وين؟ ها، بيت ابو محمد. اوقف هسه اجيك، لا تروح، اوقف اوقف. هاي وين طنش؟ يا عوني طنش حبيبي طنش. هذا نايم هذا. خالي، وين صرت خالي؟ طنش، هاي دق الباب. خالي، انا دقيت الباب خالي. من انت؟ شنو؟ انت شنو حرامي تبوك انت؟ اليوم اقطعك السقط اليوم. خالي يا حرامي، غير قلت لك وين بيت ابو محمد وقلت له هسه اجيك. بيت ابو محمد، تعال هسه ثواني واجيك. خالي تاخرت، وين صرت خالي؟ هذا يوم العمر دق الباب يصير براس ولا طقعت ولا بسخ. انت شنو جاي على مود مرتي؟ شنو صاحب مرتي انت؟ عمي يا مرتك، كان ما جاي على مود مرتك. صدق انا ما متزوج. اي تفضل، شو تريد؟ خالي، غير انا سالتك على بيت ابو محمد، وين بيت ابو محمد حتى اروح لهم. بيت ابو محمد عندهم ولد صغيرون؟ اي خال، عندهم ولد صغيرون. اوه، من زمان شالوا عن المنطقة، راحوا اشي بعيد. من زمان شنا عن المنطقه، كانت تضحك علي انت. قول لي والله تسلي والله. هذا منو دق الباب هسه؟ تفضل عمي. عم، احنا جيناكم خطار. خطار الساعة 3 الظهر؟ ذول هواي، وش اوكلهم؟ وين انيمهم؟ اذا احنا 10 نايمين بغرفة واحدة. عم، ايش بيك صافن؟ هذا مو بيت ابو منصور لو لا؟ خله اقول له لا حتى يروح. لا عم، هذا مو بيت ابو منصور. عم، شنو القضية؟ هذا بيت ابو منصور، انا ندله ابوك صديقي. اخر مرة ايش وقت جيت عمي؟ قبل شهرين جيت. عمي شالوا، واحنا اشترينا البيت قبل شهر ونص. معقولة دايخاني؟ هسه وين نروح بهذا الحر؟ يلا امشوا. قوم بويا، خل نروح للفاتحه مال صديقي. البقية بحياتك، البقية بحياتك اخوي ابو غايب، بقية بحياتك. اخويا. بقية بحياتك. شنو هذا هو؟ اي والله هو هذا. بقية بحياتك عمي. واقف عمي، هذا ابو منصور شو يصير منك؟ صديقي. ابو منصور هذا شو يصير منك؟ هذا ابني. بعت البيت مو تطردنا واحنا 14 نفر، هو اتصل الاخ على ابوك، ترى ابوك ذاك اليوم تاب نجا من الحج. ها ليش هيك سوى العالم؟ اقول لك ابوي طنش، ما تروح تشوف لنا شنو هذا الصوت، روح. هسه شو نقول للعالم؟ نقول لهم بنتنا شردت ويا حبيبها؟ يا ابويا الفضحنا. هلو، بنتهم شارده ويا حبيبها، والله عيب اقول لابوي شارده ويا حبيبها. ها ابويا بشر، ايش بيهم الجماعة؟ ليش صوتهم عالي؟ لا ابويا ماكو شيء، بس سيارتهم مبيوقه. اوه سيارتهم مبيوقه، لازم اروح اشوفهم، فشله ما ترهم، عيب ابويا. وخر عمه وخير، انا على والدي اللي اخذها منكم، هذه اهلي اخذها منكم. لك هذا ايش دراه؟ والله ما ادري. بس يلا عم همزين خلصت من عندها لان هي راقبه وتعبانه. شلون؟ عمي شنو شلون؟ غير رجال المنطقة كلها صاعد عليها ويلعبون بيها، ختولي. ها ايش بيه خالي؟ شنو ما تستحي انت؟ خاله ايش بيكم ضايجين؟ ترى انا والمنطقة كلها احنا ندري بيها مضروبة وتعبانه. احترم نفسك، شنو هذا الكلام؟ بس انتم عليهم ضايجين، مو عندكم هاي الثانية تخلوها بالباب شغلوها. كافي لهنا وصل حدها، احترم نفسك واسكت. خالص شنو قضية عليهم ضايجين انتم؟ ترى هي سكراب وتعبانه. ولك شلون ما نضوج غير انت تحكي على بتنا؟ بتكم غير السيارة مبيوقه خربها لك طنش الغبي. لا ابوك لا ابو طنش. اقول لك طنش اريد اشتري. اشتري هذا المحل قدامك واشتري. انا اخوك وحبيبك ما عنده اشتري بالدين وانت تاج راسي. يا اخوي انت تدري انا ما اطب الدين. وداعتك طنش، بس تعطيني باكر الصبح بال7 يمك الفلوس. باكر بال7؟ اي وداعتك طنش، باكر بال7، تريد نحلف ما عندي مشكلة. لا اخوي لا تحلف، روح اشتري. رحم الله والديك. خالي دزني طنش على الفلوس، يقول صار لي شهر ما مطيني اياهن. خالص شنو قضية ما شايفين فلوس؟ روح هسه وراك، روح. خال ابن طنش يطلبك فلوس صار لها 4 اشهر، ليش ما تعطيه اياه؟ ما احكي وياك. خالي ابن طنش يطلبك فلوس، ليش ما تعطيه اياه؟ خالي. وهذا تبليغ، طنش مشتكي عليك وطلبك فلوس. مشتكي عليه عمي شنو قضية؟ سنتين ما صار الفلوس، يلا انا اودي لها. عمي شنو قضية انت مشتكي عليه؟ انه صار سنتين. انت ايش بيك تصيح؟ فوق ما قدرك اني؟ ها وتصيح عليه عود انا جايب لك فلوس ما راح اعطيك اياها. لا عمي تعال تعال، لو تضربني بالعالك ما احكي. والله ذا تحكي اروح ترى اروح. لا عمي تعال تعال، بس طيني الفلوس. انت تعرف يا من تحكي؟ ان الواد لها. عمي قابل ابو سيدك، بس طيني الفلوس. وادم مو مال احترام الله، هات فلوسك يلا. ايش بيك؟ انا على الوالدة بعد اللي قدرك، ولك انا قدرتك ايش تسوي؟